حنا وصلنا 40 بيرسون. غادي نبداو ان شاء الله. ما تنساوش انكم تبارطاجيو لا فيديو باش يستافدوا الماكسيموم ديال الناس. بالنسبه للناس الجداد راه لي فيديو اللي دازو هاد السيمانه راه ديسپونيبل على لاشين يوتيوب اللي غادي تلقاوها في الديسكريبتيف ديال لو لايف. ميزيان فورماسيون راه فيها كاع لي فيديو اللي دازو، ولا في لاباج ديالي راه فيها حتى هي لي فيديو ديال الحلقات اللي دازو. الوغ دونك هاد السيمانه هضرنا على لي سيستيم فوتوفولتايك اوتونوم. شفنا اون بارتي ديال ليتود لو ديمونسيونمون ديال لي سيستيم، لي زيتاب دو ديمونسيونمون. شفنا ان ايتود دو كا ديال ان سيستيم فوتوفولتايك اوتونوم. شفنا اوشي البارح سيمولاسيون بلوجيسيال بي في سيستيم. اليوم درت واحد لا بوبليكاسيون سولكم على اشنو هو الموضوع اللي بغيتو نناقشوه في هاد اللايف ديال اليوم. الاغلبيه ديال لي كومونتير كانوا على لو بومباج سولير. كاينين شي وحدين اللي سولوا على لي سيستيم راكوردي او ريزو. الوغ دونك حنا اليوم بويسك الاغلبيه هضروا على البومباج سولير، غنحاولوا اليوم نبداو في لو موديل ديال لو بومباج سولير. D'accord. Alors, donc si vous avez des questions les généralités de photovoltaïque ou les systèmes photovoltaïques en général, قبل ما نبداو لو موديل ديالنا يمكن تحطوهم في كومونتير باش نجاوبوا عليهم قبل ما نبداو لا بريزونطاسيون ديالنا. مرحبا سي طارق، مرحبا خويا. وما تنساوش انكم تبارطاجيو لو لايف كما العاده باش يستافدوا معنا لو ماكسيموم ديال الناس. دونك بالنسبه للبروغرام ديالنا ديجا شفنا les systèmes photovoltaïques, les caractéristiques, l'effet de la température. Donc il y a pas mal de vidéos fait le contexte de photovoltaïque. شفنا la partie orientation et inclinaison, le fait de l'ombrage et les installations. Alors اليوم غنهضروا على les systèmes de pompage solaire. Donc بالنسبه le planning اليوم غنشوفوا des généralités على le pompage solaire, comment ça marche, les composantes du système. Et après غنكملوا كاينه une partie de la protection ديال le système au fil de soleil ou bien de pompage solaire, de protection des moteurs, protection des champs photovoltaïques, protection des personnes aussi. Et après غنشوفوا une partie là le dimensionnement des systèmes de pompage. Et après on voit l'étude de cas et aussi simulation une étude de cas aussi واحد la note de calcul et développée par la société Mizen. Alors donc خديجة الطاهري مرحبا، avec plaisir خديجة. مرحبا ديال الناس ديال الماستر ديال الرشيدية. خالد عزيزي بارك الله فيك. بجواد يوزنك بدا سي خالد انسوفيسك مرحبا، ونتحاول على نسكرينيك وصافي. زكريا comment dimensionner les plaques pour la pompe. فوالا هذا هو لوبجيكتيف السي زكريا. دونك ما غاديش نجيو نيشان ونديرو لو ديمونسيونمون. خصنا ديجا نعرفو لو سيستيم كومون سا مارش، لي كومبوزونت ديال لو سيستيم، لي كاركتيرستيك. عاد لا ديرنيير ايتاب هي لو ديمونسيونمون. داكوغ، يعني ما غاديش نبداو نبنيو الدار من السطح. دونك خصنا نبداو من لي باز، من الساس بعدا، عاد نوصلو لا بارتي ديمونسيونمون.
ou bien sûr d'ici la fin de la semaine inchallah غادي نهضروا على les systèmes le dimensionnement et les systèmes de pompage solaire. Alors donc nous avons un système de pompage solaire كنلقاو le champ photovoltaïque اللي هضرنا على les caractéristiques ديالو déjà في واحد la partie. Et les caractéristiques du champ photovoltaïque c'est la puissance crête, c'est la tension à vide. C'est juste un rappel, j'ai déjà fait la partie, le courant à court-circuit, la tension au point maximal de puissance, le courant au point maximal de puissance aussi. Quoi d'autre? Le rendement, les coefficients de température bêta et alpha, coefficient de température tension et coefficient de température puissance. Bien sûr, les conditions standards. STC, les conditions standards au matleta, 1000 watts par mètre carré, AM de 1,5 et température de la cellule de 25 degrés. Donc, on a des caractéristiques de le champ photovoltaïque. Après, on a bien sûr la partie continue. هذاك الانستالاتور اللي ما كيديرش لا برودكسيون هو هذا. المهم الا طلقوا الضوء ما غاديش، الا شدوا الضوء الكونتينيو ما غاديش يطلقوا. دونك حاولوا ديما هنا سي لا بارتي بيان سور protection d'essai. هنا سي لا بارتي protection AC. D'accord. وهنا c'est l'onduleur variateur de vitesse. C'est un onduleur variateur de vitesse. Déjà, l'objectif, c'est la conversion de courant continu en courant alternatif. Ou bien, le variateur de vitesse, il est qu'un AC. C'est fait un onduleur variateur de vitesse. Il est qu'un DC, bien sûr, c'est un variateur de vitesse à courant continu, les contrôleurs. D'accord. Mais pour moi, ce sont des variateurs de vitesse aussi, mais à courant continu. Après, c'est le groupe motopompe. Bien sûr, les refaire le moteur ou faire la pompe. Après, on a le stockage et après, on a l'utilisation. Donc, les caractéristiques, les composantes un système photovoltaïque autonome. Au fil du soleil, bien sûr, c'est photovoltaïque autonome au fil du soleil, ça veut dire sans stockage. La question اللي كطرح بزاف علاش هاد les systèmes au fil du soleil كتستعملوا juste في le pompage solaire. Donc علاش ولا نطرح la question بطريقه اخرى، واش يمكن لينا نخدموا une appareil مثلا تلفازه نخدموها au fil du soleil, ça veut dire sans batterie, بلا réseau électrique bien sûr, ça veut dire un système au fil du soleil. شنو au fil du soleil يعني l'énergie اللي كتجينا من لي بانو كتمشي نيشان l'utilisation، كتمشي نيشان لا كونسوماسيون. واش هاد القضيه يمكن نديروها في دي زاباراي مثلا ثلاجه ولا تلفازه، مثلا الا عندنا تلفازه وعندنا واحد الكليون بغا غير التلفازه يخدمها غير وسط النهار مثلا، يعني ما بغاش يدير لي باتري. واش بوسيبل هاد القضيه ولا لا؟ نخليكم شويه ديال الوقت، واش كان ان ديكالاج ما بين هادشي اللي كنقول ما بين لي كومونتير اللي كيطلعوا عندي. الا دونك اشنو بان لكم؟ واش هاد القضيه بوسيبل؟ علاش لي سيستيم او فيل دو سوليل كيتستعملوا غير في لو بومباج سولير ما كيتستعملوش في لي زابليكاسيون اخرين؟ مثلا واش ممكن الا بغينا نستعملوهم في لي زابليكاسيون اخرين، مثلا نخدموا تلفازه
واش بوسيبل ولا لا وعلاش؟ يعني علي جوابك. سير دوان اخويا، الا بغي الا هاديك البومب ديال جوج د الخيل 220 غدير لها 10 د اللايك اخويا، وفارياتور ديال 3 د الخيل. نرجع للكيستيون ديالي. دونك الا علاش لي سيستيم او فيل دو سول كنستعملوهم غير في لو بومباج، ما كنستعملوش في دوطخ ابليكاسيون؟ واش سي بوسيبل نستعملوهم مثلا باش ناليمونطي واحد التلفازه او فيل دو سول، يعني باش ما نديروش سون باتري، باش ما نديروش لي باتري. سي حماد لا. دونك سي حماد حسون قال لك ما يمكنش لينا نخدمو تلفازه او فيل دو سولي، حيت خص الريغولاسيون باش تكون عندنا لا بروتيكسيون. حاول تشرح لينا شويه السي حماد، حيت ما بانش ليا لا جوستيفيكاسيون بالضبط، التعليل ديالك ما فهمتوش مزيان. شنو كتقصد بلا ريغولاسيون وشنو كتقصد بلا بروتيكسيون؟ لا بروتيكسيون كونتر اش بي. سير دوان مقدم قال لنا ممكن سي بوسيبل، مي كيكون لي بان في لي باتري بزاف. داكوغ، يعني كتقصد ان لونتروتيان في لي باتري كيكون غادي يكون كبير. هنا ماشي هي لا كيستيون، لا كيستيون هي علاش، ماشي العكس، ماشي علاش ما كنستعملوش لي باتري في بومباج سولير، مي علاش ما كنستعملوش لي سيستيم او في دو سولي في لي زابليكاسيون الاخرين غير لو بومباج. اكزاكتومون سي ايوب ماريتا قال لك سي با بوسيبل كار لا بويسونس اي فاريابل تو سامبلومون. هذه هي لا ريبونس. محد لو بروبليم ديال لي سيستيم فوتوفولتايك ولا لي زينيرجي رونوفلابل اون جينيرال، سي لا ستابيليتي ديال لا بويسونس، يعني l'intermittence ديال l'énergie. On a l'énergie, il est variable. Alors il a عندك لو شون فوتوفولتايك ديالك كيعطيك واحد لا كورب دايره هكا مثلا في واحد النهار اكس. alors l'appareil ديالك peut-être كتخدم بهاد لا كورب، يعني هاد لي فارياسيون ديال لا بويسونس ديالك ما غاديش تسبورتيهم هذيك لاباراي. داكوغ، يعني ما حد هذيك دي زاباراي اللي عندهم واحد لا بويسونس اللي ستابل اللي ما خصهاش تبدل. دونك خصك لي باتري اللي هما دي ستابيليزاتور de puissance et de l'intensité. D'accord. C'est monir ماشي غير stabilisateur de tension اللي كيخصنا، mais c'est un stabilisateur de puissance. ماشي غير de tension, c'est de puissance. حيت عندك la variation de la tension، عندك la variation de l'intensité، بجوجهم كيتبدلوا. يعني la puissance كاملة كتبدل، يعني خصك un stabilisateur de puissance. Le stabilisateur de puissance في les systèmes photovoltaïques يا إما كيكون لو ريزو إلكتريك يا إما كيكونوا لي باتري. داكوغ، داكشي علاش إلا ما عندكش الريزو ضروري خصك دير لي باتري باش يلعبوا هذاك الدور. إلا عندك لي باتري كيولي عندك ان سيستيم اوتونوم افيك باتري، ولا عندك الريزو كيولي عندك ان سيستيم راكوردي او ريزو. داكوغ، دونك هذا هو لو بروبليم. داكشي علاش ما كنلقاوش هاد لي سيستيم او فيل دو سولي في لي زابليكاسيون الاخرين، كنلقاوهم غير في لو بومباج. علاش؟ حيت لو بومباج فيه ان موتور، و لي موتور يمكن يسوبورتيو هذيك لا فارياسيون دو فيتيس، c'est-à-dire la variation de puissance. يعني إلا زاد لا بويسونس زاد لو روندومون، زاد لا فيتاس، نقصت لا بويسونس نقص لا فيتاس.
ولكن علاش في لو بومباج دو لو بوحدو؟ حيت لو بومباج دو لو الا كنتي كتشارجي ان باسان ما عندكش مشكل ديال الديبي، ماشي بالضروره يكون ديبي فيكس. ولكن كاينين دي زابليكاسيون مثلا الا كنتي في الاندستري اللي عندك دي موتور ولكن خص لو ديبي ديالهم c'est-à-dire لا فيتاس دو روتاسيون ديالهم تكون فيكس، ما يمكنش تخدمو او فيل دو سولير. داكوغ، يعني ما كيبقى ميم لي موتور الا كنتي في لابليكاسيون ديالك كتحتاج واحد لا فيتاس ستابل، لا فيتاس كونستانت، راه لي سيستيم او فيل دو سولير ما غاديش يخدموا لك. دونك لي سيستيم او فيل دو سولير كيخدموا غير في لي زابليكاسيون li la stabilité de la puissance ou bien de la vitesse de rotation ou le débit ou la pression ماشي بالضرورة تكون stable. هنا فين غادي تكون عندك هنا فين غادي يكونوا لي سيستيم اوتونوم او فيل دو سوليي مزيانين. داكوغ، يعني ماشي اي ابليكاسيون اللي فيها ان موتور راه بالضروره راه لو بومباج لي سيستيم او فيل دو سوليي راه خدامين. داكوغ، كيخدموا لك غير في واحد الحاله اللي انت كتبغي تخدم غير بالنهار ديجا ولا ما عندكش غرض بلا ستابيليتي ديال لا بويسونس ديالك ولا لا فيتاس دو روتاسيون ولا لو ديبي ولا لا بريسيون. فوالا، دونك هادو هما لي زابليكاسيون ديال لي سيستيم او فيل دو سوليي. داكشي علاش كنلقاوهم لابليكاسيون برينسيبال هي الفلاحه، الناس اللي كيبومبيو من البير لواحد الباسان ديال لو ستوكاج ولا ان ريزيرفوار دو ستوكاج. يعني اوليو باش نديرو ستوكاج الكتريك ديال الالكتريسيتي اللي كوتو، حيت غنديروه بلي باتري وهما غاليين، دونك كنديرو ستوكاج هيدروليك كنستوكيو الماء. داكوغ، دونك هادو هما سي اسامه. دونك لا فيديو اون فوا كنساليو لو لايف، راه لا فيديو كنلوحها في لا باج في لا شين يوتيوب، راه كاينه في الديسكريبسيون ديال لو لايف، راه كاينه. الا دخلتي درتي ابوني راه اون فوا كنساليو راه واحد الساعه راه كتكون في لاشين ديال يوتيوب وغادي تلقى فيها لي فيديو اللي دازو. ما تنساوش انكم تبارطاجيو لو لايف. بالنسبه للناس اللي يلاه دخلوا جداد، مرحبا بكم في هاد لا فورماسيون سور لو بومباج سولير كيديرها جواد ايطراب من لا سوسيتي ميزان فورماسيون مع هذا المغربي للطاقه الشمسيه الخاص. الوغ بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال لي سيستيم او فيل دو سولير، سي لوتونومي دو فونكسيونمون، يعني ما غاديش تحتاج ان اوتر سورس دينيرجي من غير بيان سور الا ما كانش ما بغيتيش دير لو ديمونسيونمون ديالك بور افوار لوتونومي. La fiabilité, donc les systèmes de pompage solaire, ils ont démontré انهم fiables au niveau de fonctionnement ديالهم à condition de l'installation de le matériel de bonne qualité. Le rendement aussi حنا في المغرب موجود الشمس الحمد لله، لو gisement solaire مزيان. On a plus de 300 jours de l'ensoleillement par an. Les radiations كيفوتو تقريبا في المغرب كامل واحد لا موين ديال بلوس دو 5 كيلوواتور بار متر كاري بار جور. دونك لو روندمون ما عندناش فيه مشكل، بيان سور الا كان لو ماتيريال مزيان. Alors, il y a aussi un avantage, la relation naturelle entre la disponibilité de l'énergie et le besoin en eau. Donc, c'est un avantage le pompage solaire. Qu'il y a une relation naturelle entre l'énergie, la disponibilité de l'énergie solaire ou le besoin en eau. يعني فوقتاش غادي تحتاج الماء، يعني الا كاينه الشمس، الا كاينه الشمس كتحتاج انك تسقي بزاف، ولا ما كايناش الشمس يعني كطيح الشتاء، دونك ما غاديش تحتاج اصلا انك تسقي. دونك سي ان افونتاج ديال لو بومباج سولير في لي زابليكاسيون بيان سور ديال في ليريغاسيون اللي هو اون بو دير راه تقريبا 71% من لو مارشي ماروكان
les entreprises de l'énergie solaire alors خدامين على le pompage solaire. Donc هذا هو le marché الكبير بزاف ديال الناس ديال الطاقة الشمسية هو actuellement le pompage solaire, puisque l'accès au réseau électrique بالنسبة les installations raccordées au réseau مازال ماشي autorisé في المغرب, ما كايناش شي لوا. داكشي علاش لو بومباج سولير حيت ديما حنا في ان سيستيم اوتونوم, يعني au niveau ديال القانون ديال لا لوا 1309 لا لوا 1309 هو القانون اللي كينظم لا برودكسيون ديال الالكتريسيتي دوريجين رونوفلابل في المغرب, يعني هو كينظم الانتاج ديال الكهرباء دوريجين رونوفلابل, يعني من الطاقات المتجدده وما بينهم الطاقه الشمسيه. والقانون كيقول لك الا كنتي في سيستيم اوتونوم الا ما كنتيش كديباسي 20 كيلو وات راك في لو ريجيم ليبر, يعني اي واحد يمكن يدير هاد الانستالاسيون بلا ما ياخذ شي اوتوريزاسيون ولا يخلص شي حاجه. دونك سي لو ريجيم ليبر, اي واحد عنده الحق يدير هادشي. ما الا فتي 20 كيلو وات وما وقل من 2 ميجاوات انت في لو ريجيم دو ديكلاراسيون, يعني خصك ديكلاري هذيك الانستالاسيون ديالك. يعني تقريبا في لي بانو اكتيفمون اللي كاينين في المارشي لي انستالاسيون اللي فوتو تقريبا 80 بانو راك داخل في لو ريجيم ديال لو ريجيم دو ديكلاراسيون. داكور, سي حمزه لا لو اكزيست مي لو ديكري ني با انكور. ايوا هادي هي هادي حنا كنقول لها الا بويني موت ياك في الشلحه, كاين الوالد ولكن راه ميت, راه هي هادي. الوغ دونك يا لا لوا يا با لو ديكري دابليكاسيون, يعني ما كاين والو, يعني كاين القانون وما كاينش القانون التنظيمي, يعني راه ما كاينش, حيت القانون هو القانون التنظيمي. الا ما كاينش القانون التنظيمي راه بحال كيقول لك راه عندك الحق دير شي حاجه, ولكن كيفاش غديرها ما قالش لك كيفاش غديرها. دونك راه يعني بحال الا قال لك راه ما عندكش الحق ديرها. دونك اون اتوندون بيان سور ان هاد لا لوا لو ديكري دابليكاسيون انه يخرج باش يتحل ان نوفو مارشي ديال لينيرجي سولير في المغرب اللي هما les installations raccordées au réseau. داكشي علاش actuellement la plupart des entreprises, يعني بالنسبه للناس اللي كيقلبوا على الخدمه ولا مانتيريسين بزاف لهاد لو دومين ديال لينيرجي سولير, ننصحهم انهم يخدموا بزاف على لو بومباج سولير, على ليتود, على لو ديمونسيونمون, على l'installation, les caractéristiques. Donc حيت هو فريمون واحد اللي فيه دي زوبورتونيتي actuellement. لي سيستيم اوتونوم افيك باتري مكايناش شي حاجه كثيره بزاف, بويسك المغرب واصل تقريبا 99% ديال الالكتريفيكاسيون, يعني تماك ما كاينش شي مارشي كبير بزاف, يعني غير شويه ديال الناس دي سبيسيال, ولكن لو مارشي اللي كبير بزاف actuellement هو لي سيستيم دو بومباج سولير. سي رضوان مرحبا بك اخويا, مرحبا. فين كنت انا راك هضرتي علينا, باقي جوج النقط. دونك بالنسبه لي زابليكاسيون قالنا ديال لي سيستيم دو بومباج سولير, des systèmes autonomes au fil du soleil. L'application principale c'est le pompage, soit le pompage un bassin de stockage, ou là pompage des pompes de surface, les pomper من واحد الباسان vers la distribution ديالك. يعني عندك لي دو شوا ما بين الباسان وما بين الفوراج. دونك هادو هي لابليكاسيون برينسيبال ديال لو بومباج سولير. دونك ديجا شفنا هاد لا بارتي ديال لي سيستيم اوتونوم. يمكن اوسي لو بومباج سولير, le pompage solaire avec batterie. بزاف ديال الناس
كيهضروا على هاد القضيه واش سي بوسيبل اننا نخدم اون بومب افيك باتري. وي سي بوسيبل ولكن سي با رونتابل. داكوغ. فوالا دونك كاين الفرق ما بين la partie technique ou l'aspect commercial, la rentabilité ديال le système ديالك. يعني كاينين بزاف ديال les projets اللي techniquement faisables ولكن il n'y a pas un modèle économique ديال هذا لو بروجي. يعني لي با رونطابل، ماشي شي حاجه اللي يمكن تبيعها للفلاح. ما يمكنش تقول واحد الفلاح عنده اون بومب كبيره راه غتانفيستي مثلا واحد 100,000 درهم في لي باتري، واحد 10 المليون في لي باتري، ولكن من هنا ل5 سنين راه خصك تبدلو. بالنسبه ليه الا حسبها سي با رونطابل بارابور هذاك الشيء باش لينيرجي اللي عنده. يعني الا كنتي كدير كومباريزون ما بين واحد الكيلو واتور ديال ان سيستيم اوتونوم و 1 كيلو واتور ديال الريزو، 1 كيلو واتور ديال اون انستالاسيون في دو سولير، غيبان ليك الفرق. يعني الا كنتي في لي باتري تقريبا 1 كيلو واتور راه كيطيح لك تقريبا ب 7 دراهم 8 دراهم الكيلو واتور، وكتشريه انت من الريزو كتشريه غير بدرهم. ولكن الا كنتي او فيل دو سولير راه يمكن يطيح لك غير ب 0.4 0.5. داكوغ. يعني الا حيدتي لي باتري راه غادي ينقص لك الانفستيسمون ديالك. هاد لي سيستيم اوتونوم افيك باتري كيتستعمل لي سيستيم دو بومباج سولار افيك باتري كيتستعملوا غير في لي بومب اللي صغار. الا كانت بويسونس صغيره راه غادي الا كانت لا بويسونس صغيره غالبا يمكن تخدمها بلي باتري. يعني زابليكاسيون اللي صغار، واحد لا بومب ديال شي دار مثلا كيخدمها غير واحد باش يبومبي غير شويه ديال الماء اللي غيستعملو في الدار، في هاد الحاله سي فوزابل. ولكن الا كانت لابليكاسيون بورمون بور لا برودكسيون دو لو دونك من الاحسن انك ديرها او فيل دو سولير. بالنسبه للناس اللي كيصيفطوا لي كومونتير على دي بروجي و لي ديمونسيونمون ديالهم، حنا دابا كنهضروا على لا بارتي ديال لي كومبوزونط ديال لو سيستيم. دونك ما غاديش نجاوب بور لانستو على هاد لي دوموند لي بورمون كوميرسيال. الا واحد محتاج شي حاجه في هاد لا بارتي ديال لو ديمونسيونمون، مثلا عنده شي بير ولا شي حاجه، يصيفط ليا ميساج في الميسنجر ولا في واتساب وغادي نعطيهم بروبوزيسيون. دونك هنا حنا كنناقشوا جوست لا بارتي تكنيك، انا ما كنبيعش وما كنشريش بور لانستون. داكوغ. بالنسبه للناس اللي عندهم شي بوزوان، عنده شي ايتود بغا يعرف واش مزيانه ولا ما مزياناش، يصيفط ليا في الميسنجر. داكوغ. مي لي كومونتير حاولوا لاي واحد اللي ما فهمش شي حاجه في لا بريزونطاسيون يكتبها في كومونتير. Alors, donc, un système de pompage solaire, يمكن نريزوميوه بهذا لو شيما اللي فيه كاع لي كومبوزونط اللي يمكن تلقاه في ان سيستيم de pompage solaire.
Alors donc une question Rwan, واش هاد لو شيما اللي داير ديال البومب électrique solaire ولا بومب solaire بحال une marque. Alors donc هنا خويا هذا سي ان شيما جينيرال بو امبورت لا بومب. من بعد غنهضروا على هاد القضيه ديال لي موتور ديال لي بومب. بزاف ديال الناس كيقولوا واش لا بومب سولير بحال لي بومب الكتريك، شنو هو الفرق. دونك غنهضروا على هاد القضيه من بعد. دونك شنو كنلقاو في ان سيستيم دو بومباج سولير؟ كنلقاو لو جينيراتور فوتوفولتايك اللي قلنا لي كاركتيرستيك ديالو ديجا سي لا puissance crête, le courant, la tension, le rendement. Donc هادوما les caractéristiques ديال le champ photovoltaïque. Le champ photovoltaïque aussi من بعد منه كيكون le support de fixation. Le support de fixation كاينين لي support اللي كيتقادو غير من الحديد والاسيي، كاينين en acier galvanisé، كاينين en acier galvanisé à chaud، كاينين en aluminium، كاينين لي support بلي راي. يعني كل واحد ولي زافونتاج و لي انكونفينيون ديالو. غنحاولوا ان شاء الله نديرو اون بارتي على هاد لي سوبور دو فيكساسيون، لي كاركتيرستيك ديالهم و لا ديفيرونس، لي زافونتاج و لي انكونفينيون ديال كل واحد. Alors aussi au niveau du support يمكن يكون un support fixe, ça veut dire c'est pas un suiveur. يمكن يكون avec suiveur. Il y a la différence, c'est vrai. Là, un suiveur, donc maximiser la puissance, la puissance d'IELK, l'énergie d'IELK, mais c'est la puissance, mais c'est l'énergie. Les rats produits fait avec une par rapport à les cannes fixes. Mais les systèmes avec suiveur, c'est une question de rentabilité. Et surtout les puissances les rares يعني يقل من من كاع من 20 كيلو. يعني لي بانو ما اكثر من 100 بانو ولا عندك ليسباس فين تزيد لي بانو، من الاحسن انك تزيد لي بانو ما ديرش سويفر، حيت لو بري ديال السويفر كنهضر على لي سويفر بروفيسيونيل يعني دو بون كاليتي، حاجه مزيانه. إلا لقيتي مثلا لي سويفر مثلا عندك 10 لي بانو شريهم مثلا ب 12000 درهم، ولي سويفر مثلا بدير داير 5000 درهم ولا غيكون اكثر، مثلا نعطيو غير 5000 درهم الثمن ديال لي سويفر ديال 12 بانو وغيكون اكثر. حنا درنا كاع لو مينيموم 5000 درهم يعني بلي موتور ديالو انسي دو سويت ولي كابتور ديالو سي دو سويت. إلا كنتي هذيك 5000 درهم يمكن تزيدها بلي بانو 5 ديال لي بانو. دونك راه يمكن غتزيد لا بويسونس ديالك اكثر من داكشي اللي غيزيد ليك لو سويفر، حيت لي سويفر ديجا غيكونسومي دو لينيرجي. و لو بروبليم في لي سويفر هو لونتروتيان، هما دي موتور دي كابتور لي بان فيهم كيكونوا كثار. يعني الا كانوا في واحد الفلاح في واحد البلاصه اللي بعيده، الا عنده شي بان او نيفو ديال السويفر ديالو سا برون بوكو دو طون بور لانترفونسيون. يعني ما غاديش مع الوقت، ما غاديش يكون بارفوا تكون غونطا، بارفوا تكون انترفونسيون، بارفوا ما كتكونش كاع. داكوغ شي علاش لي سويفر سي ا ايفيتي بيان سور الا كانت لا بويسونس صغيره. كاينين الناس اللي كيديروا لي سويفر مانويل، يعني اللي كيجيبوا اللي كيديروا واحد السوبور كيديروا ليه الرويت وكيدوروا. هنا سي اونكور بيغ، حيت هنا سي لانرجي هيومان اللي كتغاسبيي تما. يعني خصك واحد الخدام اللي يوميا كل 10 دقائق ولا كل نص ساعه ولا كل ساعه خصو يمشي يدور هذاك لو شون فوتوفولتايك. ماشي شي حاجه اللي غديرها واحد النهار وكتمشي، يعني شي حاجه اللي غاديرها يوميا. ومع الوقت ما كتبقاش عندك لونفي انك دير هذيك القضيه. ولا بلوبار ديال الناس اللي شفتهم دايرين هاد لي سيستيم كيدوز واحد العام عامين كاع 3 سنين كيردو فيكس، حيت ما كيبقاش قاد انه يتبع كل مره يبقى يدورو.
Autre chose, هو la stabilité ديال les panneaux support ديال. يعني une fois كيدور les vibrations حيت هاد en général c'est des artisans اللي كيقادوا هاد les supports يعني ما كيديروهمش بدي كالكول ولا شي حاجه يعني ما كياخذوش اون كونسيديراسيون الفيبراسيون اللي غيكونوا في لي بانو فالبانو ديالك كيفيبري يعني كيكون لو ريسك انهم يكونوا كيتهرسوا لي سيلول داخل واخا ما كيبانوش ليك ولكن الا صورتي لو بانو ديالك بدي غايون اكس غيبانوا لك لي سيلول مهلسين الا كيتهرسوا لي سيلول يعني لو روندمون ديالك كينقص داكوغ دونك هذا هو المشكل اللي غادي يكون في لي سويفر مانويل دونك من الاحسن سكي ريكوموندي انك دير دي سوبور فيكس ولا يمكن دير اوسي انكلينيزون فاريابل يعني كتبدل غير لانكلينيزون 3 المرات في العام مزيانه كومسا في الصيف كديرها مثلا في 10 في الخريف والربيع كديرها في 30 وفي ليفر كديرها مثلا في 45 ولا 50 كومسا دونك كتشد كاع لي سيزون يعني كتولي كتبع لا هوتور دو سوليل ابري ليليمون الثاني هو لا بارتي ديال لا جيستيون ديال لينيرجي لا كونفيرسيون عندنا دو 3 بارتي سواء عندنا الى عندنا دي بومب دي سي يعني 12 فولت ولا 24 هادو كدير لهم اون باتري يعني غتولي في ان سيستيم غتولي في ان سيستيم اوتونوم داكوغ عاد الى عندك دي بومب avec convertisseur c'est un hacheur boost c'est vrai je suis à retrouver là booster c'est un variateur de vitesse aussi c'est un variateur de vitesse en courant continu tout simplement qui varie la vitesse du moteur ديالنا c'est un moteur à courant continu ici qui varie la vitesse ديالو en fonction de l'intensité اللي عندنا d'accord عاد الى عندنا un moteur à courant alternatif هنا كنهضروا على les onduleurs ce sont des onduleurs aussi variateurs de vitesse هنا لا فارياسيون دو فيتاس راه ديما كاينه الا عندك اون بومب اللي غادي تخدم او فيل دو سوليل راه ميمكنش تخدم ليك الا ما كديرش لا فارياسيون دو فيتاس ضروري لا فارياسيون دو فيتاس انها تكون d'accord après la troisième partie c'est le moteur la partie moteur donc les moteurs on a فيهم les moteurs DC ou les moteurs AC moteur à courant continu, le moteur à courant alternatif. Et la troisième partie, c'est la partie, il y a la pompe, et c'est les pompes volumétriques, on a des pompes centrifuges. J'aimerais pour les pompes DC fonctionnent avec les batteries de voiture. Ah, il y a les batteries de voiture, alors il y a des voitures, mais c'est des solaires. كون كانوا صالحين كون ما غاديش نسميهم ديال الطوموبيل هذوك لي باتري دو ديماراج كيصلحوا غير بالديماراج اخويا ديال الطوموبيل الا كنتي غتخدم في ان سيستيم سولير دونك راه خصك لي باتري ا دي شارج لونت هذيك ديال الطوموبيل كيتسموا لي باتري ا دي شارج رابيد ديال السولير ا دي شارج لونت هما دي باتري سبيسيال les applications بحال هادو دونك ما غاديش تخدم ديال الطوموبيل سي دي كونسيي اخويا ديال الطوموبيل بزز باش كيخدم لك البولات مزيان بغيتي يخدم لك البومبا ناقص 3 النقاط ديال الشي جمال voilà donc هذا هو لو شيما جينيرال ديال اون انستالاسيون de pompage solaire. ما تنساوش انكم تبارطاجيو لا فيديو هاد 60 واحد اللي حاضرين معنا كل واحد يبارطاجي في شي جروب احنا غادي نوصلوا 120 ان شاء الله باش يستافدوا معنا الماكسيموم ديال الناس. Voilà notre schéma
un autre schéma de l'installation de pompage solaire. Bien sûr, l'effet égal les composantes d'un système de pompage. Le variateur change sa fréquence pendant le jour. Bien sûr, le variateur il change la fréquence en fonction de l'intensité اللي عنده باش تخدم la pompe tout simplement. Donc كيتبع la courbe ديال le champ photovoltaïque وكيعطي ديما هذيك la puissance اللي ديسپونيبل كيعطيها la pompe وكيبدل bien sûr la fréquence باش يخدم هذاك الموتور. D'accord. ما غاديش ندخلو في لي ديتاي كومون سا مارش لي فارياتور دو فيتاس كيفاش غيدورو لا بومب كيفاش كيفاريو لا فيتاس. دونك بيان سور اللي بغا يتعمق هذاك الشيء خصو يشوف شي كور ديال لي فارياتور دو فيتاس كومون سا مارش وقرا شويه على لي موتور لي كاركتيرستيك ديالهم. دونك ماشي هذا هو لوبجيكتيف في هاد لا بارتي ديالنا. دونك le plus important de ce qui est général, on a le variateur qui varie la fréquence, ça veut dire la puissance ou la tension du système en fonction de la direction disponible. La pompe ديالنا كتبقى le moteur ديالنا يبقى ديما خدام. Bien sûr غينقص ولا غيتزاد le rendement. Bien sûr ما كيديباسيش la fréquence maximale ou l'intensité maximale ou la tension maximale le système ديالنا. Alors, donc, les pompes, et là, on a la pompe, on a juste les paramètres, باش كنختاروا la pompe. L'HMT sera hauteur magnétique totale, on a la pression de la pompe, ou le débit horaire ديالها شحال متر كوب يعني شحال متر خصها تنزل وشحال le débit اللي غتعطينا en mètre cube par heure. Donc هادو les deux caractéristiques باش كنختاروا une pompe. Alors il a une pompe مثلا il a واحد le système اللي محتاجين فيه اللي ما فايتش مثلا واحد la hauteur صغيره واحد la hauteur و le débit صغير. هنا يمكن نستعملو دي بومب امان ولا يمكن نجبدو الماء لراسنا مثلا بحال هذاك داكشي اللي كيديرو الناس القدام كيحتاجوش بزاف ديال الماء. دونك كتلقى هذاك كيديرو غير الدلو مثلا. دونك راه سيفوزابل يعني الا كان عندك لاش انت صغيره ولي ديبي حتى هو ولي ديبي حتى هو صغير. ولكن اون فوا كيكون عندنا ديبي كبير شتونا وصل مثلا بلوس دو 400 متر كوب باغ اور ولكن لاش ام تي صغيره يعني اون جينيرال لاش ام تي الا ما كانتش كتفوت 7 متر هنا يمكن نستعملو دي بومب دو سورفاس. دونك دو سورفاس لا بومب عندها جوج لي بارتي. عندها اون بارتي داسبيراسيون فين كتجبد والغفولمون فين كتدفع. الا كنتي في لاسبيراسيون ما فايتش 7 متر هنا يمكن تستعمل دي بومب دو سورفاس. داكوغ. بالنسبه للغفولمون ماشي مشكل. دونك يمكن تختار عاوتاني لاش ام تي ديال الغفولمون تكون كبيره. الوغ الا عندنا عاوتاني لي بومب لاش ام تي كبيره يعني العكس لاش ام تي كبيره ولكن لو ديبي صغير. دونك في هاد الحاله يمكن نستعملو دي بومب فولوميتريك ولا في لو بومباج دو لو كنلقاو فيهم دي بومب افيس اللي كيتسموا دي بومب افيس اللي ما كنلقاوش فيهم الداخل ما كنلقاوش فيهم لي توربين مي كنلقاو واحد لو فيس. الوغ هنا لو برينسيپ اننا كنديرو ترانسفير ديال واحد لو ديبي واحد لو فوليوم باردون كنديرو ترانسفير ديال واحد لو فوليوم يعني لاش ام تي ديال هاد لي بومب نو ديبون با
Le débit ne dépend pas de l'HMT. D'accord. Et puis les pompes volumétriques يعني هادو إلا كنتي مثلا بحال هادو غنبقاو نستعملوهم في البترول باغ اكزومبل ولا في لاندستري كتلقاوهم بزاف فيهم بزاف ديال الانواع ديافراغم بيستون فيهم بزاف ديال الانواع ديال لي بومب ولكن في لو بومباج دو لو كنلقاو فيهم لي بومب افيس داكوغ هما اللي كيستعملوا في هاد الحاله من بعد الا عندنا لي دو عندنا لاش ام تي كبيره ولو ديبي كبير دونك كنستعملوا لي بومب سونتريفوج ايمرجي اللي كيكونوا ايمرجي في الماء bien sûr les turbines bien اللي فيهم des turbines بحال هادو وفيهم ان diamètre donc les turbines هاد les turbines يعني هادو اللي هنا هما اللي كيعطيونا باش ما كانت هادي كبيره باش ما كانت لاش ام تي كبيره والديامتر باش ما كان لو ديامتر كبير باش ما كان لو ديبي ديالها كبير يعني شحال من بوس 1 بوس 2 بوس 3 بوس 4 بوس هادو كيعطيونا الديبي ولاش امتاش يعني شحال من مترو هما اللي كيعطيونا لي توربين يعني باش ما كانوا لي زيطاج ولا لي توربين كتار باش ما كانت لا بومب كتعطيك كتنزل بزاف يعني الناس الحرفيه مثلا كيقول لك الا كانت لا بومب طويله الا لقى لا بومب طويله يعني لا يعني طويله هنا راه كيقول لك هذه راه ديال الغرق ولا الا كانت غليظه يعني هنا راه كتعطيك لو ديبي كبير دونك هادو هما لي تيب ديال لي بومب اللي كاينين اون فونكسيون ديال لو ديبي او لاش ام تي دونك نشوفو s'il y a des questions. Quelle est la relation entre le débit et la production? On a fait le débit et la production. Bien sûr, باش ما كانت la production au niveau du champ photovoltaïque كبيرة باش ما غادي يكون le débit كبير ولكن ما تنساش ان chaque بومب عندها واحد le débit ماكسيمال ما غاديش تفوتو ليك يعني واخا يكون عندك لو شون فوتوفولتايك كبير بزاف راه ما لا بومب راه اون فوا غتوصل لا بويسونس نومينال ديالها راه غادي تحبس راه يولي عندك لو ديبي فيكس داكوغ سي حسام ما احسن واش لي بومب اسي ولا لي بومب لي موتور لي بومب اسي ولا لي بومب دي سي alors donc au niveau d'efficacité les moteurs DC هما les مزيانين déjà ما غاديش تحتاج beaucoup de conversion de continue l'alternative mais le problème اللي كاين c'est le prix ديال هاد les moteurs DC و l'entretien ديالهم donc الا كنتي خدام بلي موتور عادي DC اللي هما بالشربونات اللي كيكونوا فيه لي بالي بحال هذا اللي فيه لي بالي عندك المشكل ديال لونتروتيان ça demande beaucoup d'entretien حيت اشاك فوا خصك تحلو تبدل ليه الشاربونات اللي هما لي بالي الا عندك ان موتور ايمرجي جبتيه بدلتي ليه الشاربونات لي طونشيتي ديال لوزين كتمشي ليك يعني كيكون ساهل انه يدخل ليه الماء داكوغ وكاينين عاوتاني موتور بروشليس كنقلبوا على هاد التكنولوجيا ديال لي موتور بروشليس هما اللي كتلقاوهم كيستعملوهم اكطويلمون بزاف لي موتور في لي موتور دي سي وهما كيتاليمونطاو بثلاثه ديال لي كابل مع ان كونترولور كتلقاو فيهم 6 ديال لي زونغولمون 6 ديال البوبينات وكل مره كناليمونطيو جوج وكنكريو واحد لو شون وكدور لا بومب ديالنا يعني 100 بالي هادو لي موتور 100 بالي هما اللي غادي تلقاو كاع في لي بومب دي سي اللي غادي تلقاو في السوق اللي كيكونوا فيهم لي كونترولور غادي كتلقاو فيهم دي موتور بروشليس وهما اللي كانوا الناس كيسموهم لي بومب سولير داكوغ علاش كانوا كيسموهم لي بومب سولير حيت هي ما كتخدمش ليك من غير الا كان الكونترولور ديالها وكان كتلقى فيها ثلاثه ديال لي كابل الناس كيسحب لهم واش 3 ديال لي فاز ولكن ماشي 3 ديال لي فاز حيت اون فان كونت كتخدم غير بالبلوس والموان ولكن بواحد لا فريكونس يعني ما فيهاش واحد الكورون كونتينيو
مي فيها واحد كتخدم ديزامبولسيون، يعني كتقطع وفيها لاشور كتقطع وتزيد وتقطع وتزيد، دونك وكتدور لا بومب ديالك. وداكشي علاش واخا كتبغي تعبر بالفولتميتر كونتيني ما كتعطيكش حيت فيها ديزامبولسيون، ولا عبرتي بالالتيرناتيف كتعطيك حيت فيه ديزامبولسيون، ولكن ما غاديش تعطيك لا فالور اكزاكت، غتعطيك غير لا فالور افيكاس ديال هذاك لو سينيال بوزيتيف. داكوغ. ولا كونفينيون ديالهم انهم غاليين. يمكن تلقى موتور مثلا ديال 3 كيلو وات في بروشليس غادي تلقاه تقريبا ب 9000 درهم حتى ل 10000 درهم غير الموتور بوحدو. والاسي يمكن تلقاه ديال 3 كيلو وات يمكن تلقاه غير ب 2000 درهم. داكوغ. دونك au niveau de l'efficacité les moteurs DC هما اللي مزيانين، mais au niveau de prix les moteurs AC هما اللي مزيانين، surtout إلا كنتي خدام دي موتور سينكرون اللي عندهم لو روندمون مزيان. يعني en fin de compte ما كاينينش دي بومب سولير، en fin de compte كاينين دي بومب دي موتور الكتريك. إلا جبتي ليها السورس من السولير غادي تسميه سولير، جبتي ليه السورس من الضو غتولي موتور الكتريك. داكوغ. يعني هاد التسميه ديال لي بومب سولير بورمون سولير، دونك سي بورمون كوميرسيال. اما en fin de compte ce sont des moteurs كاينين دي موتور ا كورون كونتينيو وكاينين دي موتور ا كورون التيرناتيف. حيت هذاك الموتور ا كورون كونتينيو يمكن دير ليه ان رودريسور مع ناشور بوست وتخدمو بالريزو. داكوغ. غير هو سي اون كيستيون دو رونتابيليتي، واش رونطابل انك تخدمو واش بهذيك لا تكنولوجي ولا لا. يعني ما كاينينش دي moteurs solaires. D'accord. Il y a des moteurs courant continu, il y a des moteurs à courant alternatif. Alors, s'il y a d'autres questions, faites la partie. Alors, il n'y a pas de questions. Merci pour votre attention. Je crois الوقت سالا. نكملو غدا ان شاء الله في لي كومبوزونت ديال ان سيستيم دو بومباج سولير. كان معكم جواد ايتراب من لا سوسيتي ميزان. نتمنوا انكم استفدتوا معنا في هذا الحصه. لا فيديو غادي نحطها غتبقى نيت في لاباج ديالي هنا، وغادي تلقاوها اوسي في لاشين يوتيوب ميزان فورماسيون اللي فيها كاع الحلقات ديال ولا الدروس اللي دازو هاد العشر ايام. داكوغ. سي يا دي كيسيون يمكن توجور تحطوهم في كومونتير. دونك غدا غادي نكملو لي كاركتيرستيك ديال لي كومبوزونت ديال ان سيستيم دو بومباج سولير. وما تنساوش انكم احسن حاجه اللي تحميو بها راسكم وتحميو كاع الناس اللي عزاز عليكم انكم تبقاو في الدار. وتحياتي والسلام عليكم ورحمه الله.